السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة لعمل مفرش سرير مشهور جدا على الفيسبوك باسم مفرش السبعة ايام او السبع ليالي. المفرش بتاعنا النهاردة طبعا هي الغرزة من اشكال غرزة الزجزاج، وبنستخدم داخلها اكتر من غرزة. بنستخدم داخلها ايه؟ بنستخدم داخلها غرزة السلسلة، ودي اساس طبعا معانا في كل الغرز. وعندنا غرزة الحشو، وعندنا غرزة العمود بلفة، وعندنا غرزة الكلاستر او العنقود. يعني احنا ممكن نقولها كلاستر او ممكن نقولها عنقود. وعاوزه اقول لكم على حاجه، انه ممكن تستبدلوا غرزه الكلاستر بغرزه البوب كورن. يعني ممكن غرزه الفشاره نستبدلها بدل غرزه العنقود او الكلاستر، لكن طبعا هو الاساس والباترون بتاعها بيكون بغرزه الكلاستر. الغرزه بتاعتنا النهارده مش شرط زي ما هتقولوا مثلا رندا قالت لا ده هو اتعمل بيها مفرش سرير ان هي لازم يتعمل بيها دايما مفرش سرير. لا يا بنات، بصوا، اي غرزه بنشرحها ممكن نطبقها في اي حاجه احنا حابينها. يعني احنا بنشرح اشكال كتير ووحدات كتير من الغرز، مش لغرض ان انا اقول مثلا النهارده طلعت طبقتها على ستاره يبقى هي تتعمل ستاره بس. لا، ممكن تعمليها اي حاجه. ممكن تعملي شال مستطيل، ممكن تعملي بلوزه، تعملي فستان، تعملي طاقيه، تعملي كوفيه، تعملي اي حاجه تخطر على بالك باي غرزه من الغرز اللي بنشرحها مع بعض. مش شرط ان انا قلت مثلا عملنا بيها كذا النهارده يبقى لازم يتعمل بيها نفس الشيء. لا يا بنات، ممكن تطوروا وتعملوا الغرز في اكتر من عمل، هتكون حلوه جدا وجميله. شرط ان هي تكون طبعا مناسبه للشيء اللي انت بتعمليه. عدد غرز او سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 16، وبعد ما بتضاعفي رقم 16 اكتر من مرة لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت حباه بتزودي 7 سلاسل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. طيب بيجيلي سؤال كتير جدا، ايه يا رندا من اجود الانواع الخيوط اللي ممكن نستخدمها في عمل مفرش سرير؟ مش عايزينه يبهت، مش عايزينه يكون شكله وحش، ما يوبرش، اي حاجة. اي حاجه ممكن طبعا تتوقعها بالنسبه للخيوط. اذا كنت هتستخدمي خيوط صوف افضل تستخدمي هيمالايا افريداي بيبي لوكس او سوبر لوكس، حلوين جدا ما بيوبروش. الخامات بتاعتهم عاليه قوي، والوانهم كمان في منتهى الجمال والشياكه والروعه. طيب لو عاوزين نستخدم خيوط قطن افضل تستخدمي اللي زي كوتون جولد، بيكون حلو جدا، في نسبه قطن عاليه، في حوالي 55% من القطن و 45% من الاكليريك. الوانه بتكون ثابته، جودته وخامته كمان بتكون حلوه قوي. وطبعا في انواع كتير من الخيوط، يعني انواع اليزي كلها ممتازه، وانواع هيمالايا كلها ممتازه، وعندنا قرطبه، وعندنا انواع كتير جدا من الخيوط حلوه، وكمان الخيوط القطنيه المصريه. بس نبعد عن الالوان الخيوط طبعا اللي الوانها ايه بتبهت. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه طبعا احنا عايزين نعمل مجموعه من السلاسل من مضاعفات رقم 16. عاوزه اقول لكم بردك ان المفرش بيكون مفضل جدا واحلى واحسن جدا لو استخدمتي فيه اكتر من لون. ممكن تجيبي التدريجات لون معين وتستخدميها، بيكون في منتهى الجمال والروعه. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده. هدخل بالابره بتاعتي داخل الحلقه، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. علشان نبتدي نكون مجموعه من السلاسل بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. نرجع تاني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. طيب بعد ما عملنا المضاعفات اللي احنا محتاجينها، انا عملت المضاعفات مرتين، لكن انتوا طبعا هتعملوا مضاعفات على حسب ايه الامتار بتاعتكم او المقاس اللي انتوا محتاجينه. طيب بعد كده بنرتفع 7 سلاسل، 6 منهم بيكونوا عندي هما الاساس. يعني احنا هنقول 16 زائد 6 ده الاساس، لكن احنا بنزود السلسله السبعه دي عشان بتكون ارتفاع اول غرزه هنشتغلها وهي غرزه الحشو. انا ارتفاع كده 1 2 3 4 5 6، دول كده الاساس. السبعة دي ارتفاع غرزة الحشو يا بنات لأول غرزة أو أول سطر هنشتغله مع بعض. طيب أول سطر هنشتغله مع بعض هو بارتفاع غرزة الحشو، وطبعا بيكون كله بغرزة الحشو. معنى ان احنا بنسيب الغرزة الأخيرة اللي اشتغلناها وبروح للغرزة رقم 2 اللي هي طبعا الأخيرة، بتكون الأولى بالنسبة لي خلاص بقى في المكان اللي أنا هشتغله، واروح لرقم 2 واشتغل غرزة حشو. طيب لما بنيجي نشتغل في البداية كده بنشتغل ايه؟
احنا عندنا هنا في البداية مجموعة من السلاسل، ما عنديش حرف في كامل ولا عندي تحته فراغ ولا اي مكان هشتغل فيه، ما عنديش غير السلسلة بتكون مكونة من الحلقة الخلفية الباك لوب والحلقة الامامية الفرونت لوب، وعندي كمان المطب اللي في الخلف. لما باجي اشتغل، لو هشتغل غرزة منتفخة او غرزة اكتر من غرزة في نفس الفراغ، بشتغل في الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف. لكن لو هشتغل غرزة واحدة بس، مثلا زي غرزة العمود او الحشو او اي نوع من الغرز، بشتغل ايه في الحلقة الخلفية بس في الباك لوب. انا طبعا عشان اشتغل غرزة الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة، اتفقنا هنسيب السلسلة الاولى ونروح لرقم 2. بدخل في الحلقة الخلفية، الف الخيط واخرج، كده بيكون معايا حلقتين علشان اكمل غرزة الحشو. بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، وطبعا الراوند بتاعي كله بيكون بغرزة الحشو. تاني بكرر، عشان نشغل غرزة حشو بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي في الحلقة الخلفية، الف الخيط واخرج، معايا كده حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. والسطر بتاعي فوق كل سلسلة بتقابلني بروح اشتغل غرزة حشو بالشكل دوت. بكمل بقى بنفس الطريقة غرزة حشو سنجل كروشيه فوق كل سلسلة بتقابلني لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني وبالشكل ده. خلاص كده عملنا الراوند الاول بتاعنا كله بغرزة الحشو. طيب الراوند التاني بنبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة. طيب ارتفاع غرزة العمود بلفة بيكون كام سلسلة؟ بيكون 3 سلسلة، 1 2 3. وهعتبر نفسي اشتغلت في المكان دوت خلاص غرزة العمود اللي احنا ارتفعناهم الثلاث سلاسل دول بمثابة عمود بلفة. هلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ احنا كده بصوا بقى خلاص هنبتدي نشتغل فين يا بنات؟ عندنا كده حرف في وتحته حرف الفي، عندي فراغ لكل غرزة تحت حرف الفي او فوق الغرزة نفسها. طيب اول فراغ خلاص احنا اشتغلنا فوقيه ايه؟ غرزة العمود بلفة الاول. هسيب بقى بعد منه، يعني انا بسيب الفراغ ده مش هشتغل فيه لان اشتغلت 3 سلاسل. هسيب بعد منه 1 2 3 وهروح لرقم 4 واشتغل 3 عمود بلفة في فراغ واحد. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. قلنا هنسيب ايه؟ اول فراغ اشتغلنا فيه هسيبه، هسيب 1 2 3 وهدخل في رقم 4 في الفراغ اللي تحت طبعا حرف الفي. بيكون عندي حرف الفي في الضلعين على الابرة الامامي والخلفي، الفرونت لوب والباك لوب. بدخل من تحته، الف الخيط واخرج، كده بقى معايا بشد الخيط لفوق كده شوية. عندك على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. طيب كمان عمود بلفة ونكرر شرحه. معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين وبلف لفة واحدة على اسم العمود، طبعا ان هو بلفة واحدة يبقى بنلف مرة واحدة. هدخل في نفس الفراغ، الف الخيط واسحب. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي 2، بلف الخيط واخرج منهم. تالت عمود في نفس الفراغ، من فوق ما باخدش اي مسافات ولا اي سلاسل. هنسيب من تحت كام فراغ؟ 1 2 واروح لرقم 3. هنسيب 1 2 ورقم 3 هشتغل كمان 3 عمود بلفة. 1 تاني في نفس الفراغ دبل كروشيه عمود بلفة 1 كده، 2 تالت مرة عمود بلفة في نفس الفراغ. من فوق اتفقنا مع بعض مش هناخد اي سلاسل، هنسيب من تحت، هلف الخيط على الابرة، هسيب 1 2 وفي رقم 3 بكرر تاني 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب هل هنكتفي بكده؟ لا، هنكمل بقى مع بعض دلوقتي في نفس المكان اللي احنا اشتغلنا فيه 3 عمود بلفة. هاخد 3 سلاسل بقى من فوق المرة دي، 1 2 3، وفي نفس الفراغ هكمل تاني 3 عمود بلفة تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. احنا ابتدينا كده نكون شكل الزجزاج، واحنا ايه قلنا ان الغرزة بتاعتنا النهاردة من اشكال غرزة الزجزاج، او لو ما قلتش اديني يا بنات بقول وبعتذر لو ما قلتش طبعا، ان هي شكل من اشكال غرزة الزجزاج بس باستخدام اكتر من غرزة بداخلها. طيب احنا دلوقتي بعد ما عملنا 3 عمود 3 سلاسل 3 عمود في نفس الفراغ، هسيب فراغين واروح للي بعده. هسيب من تحت ايه؟ 1 2 واروح للي بعده، اشغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1
2 3. بعد ما خلصنا ال3 عمود في الفراغ دوت هنسيب من تحت كمان فراغين والف الخيط على الابره. هسيب 1 2 وفي الفراغ رقم 3 هروح بقى اشتغل المره دي غرزه كلاستر. وزي ما قلت لكم ممكن نستبدل غرزه الكلاستر بغرزه البوب كورن او الفشاره لو حابين ان هي تكون منتفخه اكتر. طيب قبل بس ما ادخل في الفراغ بتاعي وكمان فكيت اللفه، ازاي بنشتغل بقى غرزه الكلاستر؟ بيكون عندي على الابره حلقه، وغرزه الكلاستر بتاعتنا هنا هتكون مكونه من 3 غرزه عمود. مع يعني المغزى او الطريقه اللي بنشغل بيها غرزه الكلاستر انك بتشغلي عدد الاعمده المطلوب منك في فراغ واحد بس، ما بتشغليش او ما بتشتغليش العمود لاخره، بتشتغلي العمود لاخر حلقه بتخليها معاكي على الابره ما بتخرجيهاش. تعالوا بقى نشوف عملي ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بسيب هنا فراغ 2 في رقم 3 بدخل هلف الخيط واخرج. معايا كده على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، كده بيكون خلص معايا نص العمود. طيب الحلقه الاخيره دي هلف الخيط واخرج منها؟ لا. وطبعا احنا معانا حلقتين، مش معنى كده ان الحلقتين دول يخصوا العمود ده، لا، الحلقه دي الاساسيه اللي دايما بتكون عندي على الابره، ودي الحلقه اللي تخص العمود بخليها بقى عندي خلاص على الابره هنا، مش هسحبها دلوقتي. بروح اعمل تاني عمود، بلف الخيط مره تانية، هدخل في نفس الفراغ الف الخيط واسحب واخرج واشد لفوق، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة على الابره. كده فاضل لي عمود تالت، هلف الخيط هدخل تاني في نفس الفراغ، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين اللي نتجوا عندي. اتبقى معايا الحلقه الاخيره هسيبها معايا على الابره. كده انا عملت 3 عمود لغايه نصهم، واخر اخر حلقه في ال3 فيهم انا ما سحبتهاش وخليتها معايا على الابره، بالاضافه للحلقه الاساسيه ب4 حلقات. هلف الخيط بقى واخرج منهم كلهم واقفل بسلسله. كده احنا عملنا غرزة كلاستر. طيب من فوق مش هاخد اي سلاسل، لكن من تحت هنسيب كام فراغ؟ 1 2 3 4. هلف الخيط بس على الابرة لاني هنروح نعمل غرزة كلاستر تانية، بس فين بقى؟ هنسيب 1 2 3 4 وفي رقم 5 هروح اعمل بقى غرزة الكلاستر بتاعتي، مكونة من 3 عمود بلفة كده 1 وبخلي الحلقة بتاعته على الابرة، 2 وبخلي الحلقة بتاعته على الابرة، 3. اصبح معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده وبقفل بسلسله بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا هتبتدي الغرزه بتاعتي تتكون. طيب لو حابين نغير غرزه كلاستر بغرزه البوب كورن هنعمل ايه؟ وايه رايكم ان احنا كده شفنا خلاص ازاي نشتغل غرزه الكلاستر؟ تعالوا نشوف لو هنشغلها بغرزه البوب كورن هنشغلها ازاي. غرزه البوب كورن بتكون مختلفه تماما عن غرزه الكلاستر. الف الخيط وبسيب، احنا سيبنا هنا فراغين ودخلنا في نفس الفراغ كده عمود، بشتغله بقى هنا لغايه الاخر. تاني عمود في نفس الفراغ، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود في نفس الفراغ. في الحاله دي خلاص خلصوا ال3 عمود معايا، صح؟ بشد بقى الحلقه بتاعتي دي لفوق واخرج منها. عندي هنا حرف الفي اللي فوق العمود الاول بدخل فيه، وباجي هنا بحط معايا كمان على الابره الحلقه اللي انا سبتها دي اهي، واروح سحباها من ورا كده من تحت ايه الغرزه بتاعتي، واروح قافله بسلسله. شفنا دلوقتي ازاي نشغلها بغرزه الكلاستر او العنقود، ودي كده بغرزه البوب كورن. هلف الخيط، مش هاخد اي مسافات طبعا من تحت، احنا اتفقنا نسيب 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ بقى هدخل هنا واشغل غرزه بوب كورن. 1 مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2 3. هسيب الحلقة بتاعتي الأخيرة وهاجي فوق العمود الأول من ال3 دول، بدخل تحت حرف الفي وبدخل معايا على الإبرة الحلقة دي وبسحبها من تحت ايه حرف الفي دوت وبقفلها بسلسلة. ايا كان بقى احنا شفنا دلوقتي حابين تشغلوها بغرزة البوب كورن اوكي، بتكون بصوا هي تحسوها بارزه لبره اكتر. حابين تشغلوها بغرزه الكلاستر، الاتنين بيدونا نتيجه واحده مع انتفاخ بسيط في غرزه البوب كورن. ايا كانت دي او دي شرحناها مع بعض زي ما انتوا حابين استغلوا. بعد كده هسيب من تحت فراغين، هنسيب بقى 1 2 ونروح نشتغل في رقم 3 عمود بلف، 1 تاني في نفس الفراغ
دبل كروشيه، عمود بلفة، 2، تالت في نفس الفراغ عمود بلفة في نفس الفراغ، كده 3. طيب بعدين هنسيب ايه؟ هنسيب من تحت 1 2، وفي رقم 3 هروح اشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. بس كده يا رندا؟ لا، هاخد 3 سلسلة، 1 2 3، وفي نفس الفراغ تاني هو هشغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. نرجع نسيب من تحت 1 2، وفي رقم 3 بدخل وبشغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. هنسيب 1 2، وفي رقم 3 بدخل واشغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. في النهاية بسيب 1 2 3، وفي رقم 4 اللي جاية بكيرف مايل في النهاية خالص بروح اعمل غرزة عمود بلفة 1. زي ما ابتديت ب3 سلاسل اللي هو بيكون طبعا بمثابة عمود بلفة 1، بردك بختم بعمود بلفة 1. طيب حابين نغير اللون، هنغير اللون ازاي؟ تعالوا نغير اللون في الغرزة دي. احنا طبعا كان معانا حلقة لفينا الخيط ودخلنا الفراغ، لفينا الخيط وخرجنا، اصبح معايا دلوقتي 3 حلقات. طيب عشان اغير اللون بلف الخيط وبخرج من حلقتين. لو بتشغلي بنفس اللون هتلف الخيط وتخرجي من الحلقتين، لكن لو هتغيري اللون بتجيبي بقى اللون الجديد بتلفيه حلقة على الهواء بالشكل ده. ممكن تشديها على طول الحلقة دي من الحلقتين دول، لكن انا افضل قبل ما اشدها اقفلها كمان عقدة بداية، بحيث ان انا غسيل مكوى اي حاجة طبعا مع الاستخدام ان العقدة بتاعتك دي عمرها ما هتفك مع الغسالة مع الاستخدام. الولاد بيحبوا يتنططوا على حاجة كتير، فبراحتك بقى ايه، مفيش مشكلة، مش هيتفك معاكي الخيط خالص. هتلف الخيط ده، هتاخدي الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندك على الابرة بالشكل ده، ونبتدي بقى نرتفع ارتفاع السطر الجديد، وهو 3 سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلفة، 1 2 3 بالشكل ده. بعد طبعا ما ارتفعنا ال3 سلاسل واعتبرناهم عمود بلفة، هلف شغل الناحية التانية. انا مش هسحب معايا اللون الاخضر من هنا، هسيبه بقى لما احب ارتفع لفوق هبقى ارجع تاني اخده من نفس الاتجاه. هلف الخيط دوت اللي هو اللون السيمون او اللون الاورنج الخفيف دوت، هلفه معايا كده من خلف ايه حرف الفي للسلاسل بتاعتي او الغرز بتاعتي. طيب هنشتغل فين يا بنات؟ اول فراغ انا مش هشتغل فيه ولا هشتغل على الاعمدة، شايفين الفراغ رقم 2 دوت؟ هروح فيه مباشرة وهشتغل 3 غرزة عمود بلفة. هلف الخيط وهاجي هنا من تحت الفراغ بدخل، ومعايا كمان الخيط اللي انا بخفيه معايا، هلف الخيط واخرج واشتغل العمود بتاعي بلفة كده، 1 عمود، تاني في نفس الفراغ 2، تالت في نفس الفراغ 3. من فوق بناخد اي مسافات؟ لا، ما باخدش اي مسافات. هروح للفراغ رقم 2 هنا واشغل فيه كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. هيقابلني ايه دلوقتي؟ الفراغ ايه؟ الفراغ اللي فيه عندي هنا صدفة. الصدفة بتكون عبارة عن 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، بعمل فوقيهم فوق ال3 سلاسل دول نفس النظام، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، 1 2 3 و3 سلسلة، 1 2 3، والف الخيط وادخل تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3.
هيقابلنا ايه الفراغ دوت، بنشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. نعدل شغلنا دايما. دلوقتي الفراغ اللي احنا فيه دوت، بصوا عندنا فراغ هنا وعندنا غرزتين البوب كورن او غرزتين الكلاستر، زي ما قلت لكم ايا كان بقى اللي تختاروها منهم تشتغلوا بيها. الغرزتين المفروض طبعا في الباترون الاساسي هما كلاستر. هنسيب المكان اللي في النص عند الكلاستر، واحنا طبعا في فراغ قبلهم وفي فراغ بعدهم. هشتغل غرزة كلاستر او غرزة بوب كورن ايا كان بقى اللي هتختاروها يا بنات في الفراغ ده. بما اننا طبعا كنا شغالين غرزة بوب كورن من تحت، يبقى لازم نشغل غرزة بوب كورن من فوق، وناخد بالنا ان الواجهة اللي انا كنت طبعا بسحب بيها الحلقة من غرزة البوب كورن تحت غير الواجهة اللي هكون عندها في السطر ده. كده 1 2 3. طيب كنا تحت في غرزة البوب كورن، طبعا وش الشغل بتاعي كان هنا صح كده، كان يعني انا كنت بشتغل هنا كده، وش الشغل بتاعي كان ليا، اذا كنت بسحب الحلقة من الخلف. وطبعا انتوا لما هتراجعوا تاني الجزئية دي في الفيديو هتعرفوا انا بتكلم في ايه. لكن انا عندي هنا دلوقتي انا شغالة على ظهر الشغل، الوش بتاعي اللي المفروض يكون بارز هو هنا في الخلف صح. اذا هسحب بقى الحلقة بتاعتي، انا كنت ورا لما كنت الناحية التانية كنت بدخل من هنا من قدام واسحب الحلقة دي صح. لكن انا هنا لا، انا مش محتاجه اخلي الشكل البارز قدام، انا محتاجه بقى ادخل من ورا واجيب الحلقه دي واسحبها من تحت الشغل بتاعي كده، شفتوا؟ علشان اخلي الشكل البارز بتاعي هو في نفس الوجه. اتفقنا؟ واقفل بسلسله. طيب هروح فين بقى؟ هلف الخيط والفراغ اللي في النص ده هسيبه واروح للفراغ اللي بعده واشغل غرزه بوب كورن تاني. ده 1 2 3. هنرفع الحلقة بتاعتنا، هندخل من الخلف هنا. ليه دخلت من الخلف؟ لاني عايزة البروز بتاع غرزة البوب كورن يكون في الخلف، واسحب الحلقة بتاعتي واقفل بسلسلة. هنروح فين؟ هنا عندي في المكان دوت في الفراغ ده هشتغل 3 غرزة عمود بلفة، 1 2 3. هيقابلني ايه؟ الصدفة فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، بروح فوق ال3 سلسلة واشتغل صدفة جديدة مكونة من 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود. كده 1 2 3 و3 سلسلة، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 من فضلك بس سيبيني شوية، 2 3. هنلاقي الفراغ اللي جاي من فوق مناخدش اي فراغات ما عدا ال3 سلاسل بس اللي داخل الصدفة. هنروح للفراغ ده نشغل فيه 3 عمود، 1 2 3. والفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2 3. هنا انا ما بشتغلش في الفراغ ده زي بالظبط ما اشتغلتش في الفراغ اللي فات. هروح لثالث سلسلة ارتفاع واشغل فوقيها عمود بلفة 1 بالشكل ده. بكده بيكون طبعا خلص السطر بتاعي. وبصوا بقى الوش بتاع شغلنا قد ايه جميل. وطبعا عرفنا، انا يمكن ما شرحتش غرزة الكلاستر كتير لاني انا بحس ان غرزة البوب كورن بتحتاج مني مجهود اكبر، فشرحتها لكم للبنات اللي حابين يغيروا بغرزة البوب كورن ازاي لو انت في وش الشغل تسحبي الحلقة بتاعتك، ولو انت بردك في خلف الشغل ازاي تسحبي الحلقة بتاعتك. اما غرزة الكلاستر فهي ممكن نشرحها يعني مرة واحدة او مرتين بتكون كافية طبعا، لان هي بتكون سهلة جدا وبسيطة. طيب السطر اللي جاي كله
بيكون بغرزة الحشو. يعني هرتفع سلسلة وهلف شغلي الناحية التانية وهشتغل غرزة حشو فوق كل فراغ بيقابلني. فوق الفراغ الاول دوت هشتغل غرزة حشو. هسيب الفراغ اللي هو رقم 1 من ال3 اعمدة دول، يعني بصوا ال3 اعمدة الاولانيين دول هسيب اول فراغ مش هشتغل فيه، وهروح اشتغل فوق كل الغرز اللي بتقابلني بما فيهم حتى ال3 سلاسل دول. وهسيب ايه بردك يا بنات، هسيب الثالث غرزة هنا، دي الغرزة الاخيرة دي مش هشتغل فيها، لكن هشتغل فوق ال3 سلاسل دول غرزة حشو. يعني احنا دلوقتي اشتغلنا فوق الغرزة الاولى حشو، هسيب رقم 2 مش هشتغل فيها واروح لرقم 3 وهشغل كده حشو حشو، وفوق ال3 دول حشو حشو، وهكذا حشو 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 فوق كل الغرز اللي بتقابلني لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. بسيب قبل الاخيرة، دلوقتي احنا عندنا 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 3 حشو كده، 1 2 3، وفوق الاعمدة هشغل بردك حشو كده 1 ودي 1 1، وهكذا حشو حشو حشو. هيقابلني بقى غرزتين الكلاستر، فوق كل واحدة فيهم بشغل واحدة حشو، ده 1، وهنا كمان دي غرزة حشو واحدة، وبعد كده بكمل حشو حشو، وهكذا سنجل كروشيه فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. بسيب الغرزة اللي قبل الاخيرة ما بشغلهاش، وبشغل فوق ثالث سلسلة ارتفاع غرزة حشو، ده 1 2 3. كده 2 اهو. الغرزة دي مش هشتغل فيها، لكن 1 2 ثالث سلسلة ارتفاع بروح واشغل فوقيها غرزة حشو بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي هنشتغله بغرزة ايه؟ بغرزة العمود بلفة بطريقة معينة. بس قبل طبعا ما نبتدي نشتغل السطر اللي جاي واللي بعده، عاوزة نتفق مع بعض على حاجة. تكرار الغرزة بتاعتنا لغاية ما نخلص المفرش بتاعنا بيكون التكرار من السطر رقم 2 الى السطر رقم 6، يعني 5 سطور. يعني تكرار غرزتنا بيكون عبارة عن 5 سطور. طيب السطر اللي هو الاول هو كله عباره عن غرزه حشو، يعني مش هنحسبه من التكرار. تكرارنا بيكون من السطر رقم كام يا بنات؟ من 2 ل6، ال5 سطور من 2 ل6 بفضل اكررهم لغايه طبعا ايه ما انهي او اخلص المفرش بتاعي كله. طيب احنا هنا دلوقتي زي ما احنا واقفين هنرتفع طبعا ارتفاع غرزه العمود بلفه. بسم الله كده 1 2، نظبط الكاميرا، 3، وبعتبره اول عمود في الفراغ الاول. بلف شغلي الناحية التانية. احنا طبعا اول فراغ اشتغلنا فيه. عاوزة اقول لكم بردك ان الفراغ رقم 2 هسيبه مش هشتغل فيه حاجة، هروح للفراغ رقم 3 مباشرة وابتدي اشتغل عمود بلفة. يعني انا هسيب دوت، احنا سيبنا ده اشتغلنا فوقيه 3 سلاسل، وهسيب كمان رقم 2 واروح لرقم 3 اشتغل عمود فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل لل3 سلاسل كده. 1 2 3 4 5 6 7، وده طبعا اخر عمود عندي موجود هنا في المجموعة دي. هيقابلني ال3 غرز حشو اللي ايه اللي داخل بصوا اهو 1 2 3 اللي داخل السلاسل ال3 اللي تحت. اول عمود منهم، اول غرزة سوري منهم هشتغل فوقيها عمود بلفة 1. طيب واللي في النص دي هشتغل فيها 3 عمود 3 دبل كروشيه. هدخل كده 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. اصبح احنا اشتغلنا ايه؟ عمود على اول غرزة، سيبنا رقم 2 ما اشتغلناهاش، رحنا للغرز كلها اللي بعدهم اشتغلنا فوقيها غرزة عمود فوق كل غرزة بتقابلني. اشتغلت اول غرزة من الحشو اللي في ال3 اللي فوق السلاسل 1 غرزة عمود بلفة، وفي اللي في النص اشتغلت 3 غرزة عمود بلفة.
هرجع اشتغل بقى الغرزة رقم 3 في الحشو اللي فوق السلاسل، غرزة واحدة عمود، وهكمل لغاية ما اوصل لغرزة للفراغ اللي هو طبعا قبل غرزتين البوب كورن او الكلاستر. عمود، عمود فوق كل غرزة بتقابلني، لغاية ما اوصل لغرزتين البوب كورن او الكلاستر. نشوف احنا فين. دي كده الغرزة بتاعت الكلاستر. الاتنين دول اللي فوقيهم دول مش هشتغل فيهم، هسيب دي ودي واروح للي بعدهم على طول ابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة. احنا سيبنا ايه؟ سيبنا 1 2، واكمل عمود فوق كل فراغ يقابلني، وصلنا فين؟ للثلاث غرز حشو اللي فوق الثلاث سلاسل هنا. اول واحدة بشتغل فيها عمود واحد بس، اللي في المنتصف دي بنشتغل فيها 3 دبل كروشيه، 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3، وارجع تاني بقى اكرر اشتغل على الغرزة الثالثة من الثلاث غرز اللي فوق الثلاث سلاسل عمود، وفوق الغرز كلها غرزة عمود ما عدا الغرزة اللي قبل الأخيرة بنسيبها. عمود عمود عمود، بقالي ايه؟ بقالي دي ودي، هسيب دي مش هشتغل فيها وهروح للأخيرة واشغل غرزة عمود بلفة 1. طيب السطر اللي جاي بيكون بردك تكرار السطر اللي احنا اشتغلناه ده بالملي، نفس السطر ده هو يعني نفس السطر دوت هو اللي هعمله في الراوند اللي جاي دوت على طول. اني برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، بلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ طبعا اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، هسيب تاني فراغ وهروح لتالت فراغ واشتغل غرزة عمود، وفوق كل عمود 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 عمود. هاجي للثلاث اعمدة اللي في النص هنا بشتغل ده عمود واحد وده عمود واحد، وهنا بشتغل 3 دبل كروشيه يعني 3 عمود بلفة، وبكمل في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين. باجي طبعا للمكان اهو، شايفين المكان اللي فيه، نظبط بس الكاميرا، المكان اللي فيه العمودين اللي في النص دول بسيب 1 2 وبكمل بقى ايه على الغرز بتاعتي زي ما اشتغلت السطر اللي فات دوت بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكررت نفس السطر اللي فات بالظبط زي ما احنا شايفين. جيت في الغرزة اللي قبل الاخيرة سبتها، وهنروح للغرزة ايه الاخيرة في ثالث سلسلة ارتفاع، بشغل غرزة عمود بلفة وبغير بقى اللون بتاعي تاني، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقتين دول، هسيب بقى اللون اللي هو البرتقاني ده واسحب اللون الفستقي، اسحب اللون دوت من اللون ده زي ما احنا شايفين اهو. نريح طبعا الخيط بتاعنا، برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغلي الناحية التانية، وطبعا لون السيمون او الاورنج دوت هنسحبه تاني من فوق. هاجي فوق اول فراغ واشتغل غرزة حشو سنجل كروشيه، هنسيب رقم 2 مش هشتغل فيها، هسيبها خالص واروح لرقم 3 واشتغل غرزة حشو بقى فوق كل غرزة حشو سنجل كروشيه، فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل للغرزة الاخيرة اللي قبل الاخيرة، بسيبها وبشتغل في الاخيرة غرزة حشو، غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. خلاص بنفس العدد بتاعنا بنوصل لنفس العدد. لو ناخد بالنا ان احنا لو عدينا مع بعض هنبص نلاقي نفسينا وصلنا لنفس العدد هو اللي ابتدينا بيه بالظبط، نفس التكرار اللي بنبتدي بيه هو اللي بتختمي بيه الراوند بتاعك. بعد ما بخلص السطر ده ببتدي بقى اكرر من السطر رقم 2 و3 و4 و5 و6، يعني تكراري بيكون 5 سطور بداية من الراوند نمبر 2، الراوند نمبر السطر رقم 2.
بنبتدي بقى نكرر نفس اللي احنا عملناه دوت. السطر رقم 2 ببتدي فوق السطر دوت وابتدي اكرر. هكمل السطر دوت بغرزة الحشو ونرجع نكرر اول سطر مع بعض، وطبعا بعد كده هتكونوا عارفين التكرار بتاعنا هيكون ازاي. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت غرزة الحشو بتاعتي زي ما احنا شايفين. نرتفع بقى ارتفاع عمود بلفة. بنكرر سطر رقم 2، 1 2 3. هلف شغل الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلنا فوقيه، هنسيب بعد منه 1 2 واروح لرقم 3 وهشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. هنسيب 1 2 ونروح نشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. هنسيب فراغين ونروح نشتغل 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة كده. 1 2 3 3 سلسلة. 1 2 3. تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. هنسيب فراغين 1 2 ورقم 3 بشتغل فيه 3 غرزة عمود بلفة. 1 2 3. هنسيب فراغين 1 2 وفي رقم 3 هروح واشتغل غرزة بوب كورن او غرزة كلاستر. 1 2 3. وش الشغل بتاعي فين يا بنات؟ هنا. باجي بقى من قدام، طالما انا على وش الشغل باجي من قدام واسحب الحلقة بتاعتي واقفلها بسلسلة. ارجع اسيب من تحت كام؟ 1 2 3 4 واروح للي بعدها واشغل غرزة بوب كورن او كلاستر. 1 2 3. على حسب وش الشغل، لو وش الشغل هنا بسحب من قدام، لو وش الشغل هنا بسحب من ورا. وسلسلة زي ما احنا شايفين اهو. بنرجع تاني هو بنكرر بقى الراوند نمبر 2 ونسيب سلسلتين او سوري فراغين 1 2 ونشغل 3 عمود. 1 2 3. هنسيب 1 2 وفي رقم 3 بدخل واشتغل صدفة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود كده. 1 2 3 3 سلسلة زي ما احنا شايفين. تاني في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2 3. هرجع اسيب 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل 3 عمود. 1 2 3. هنسيب 1 2 واشتغل 1 2 3. هنسيب 1 2 واشتغل غرزة عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين. بكده بكون طبعا كررت السطر نمبر 2 الراوند نمبر 2 او السطر رقم 1 معايا زي ما احنا شايفين اهو. كررنا رقم 2 وارجع اكرر 3 و4 و5 و6 بنفس الطريقة زي ما احنا شايفينها. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، مفرش ال7 ايام. اتمنى ان تكون الغرزة سهلة وبسيطة واكون شرحتها بطريقة واضحة.
وسهلة عليكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.